السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم طلاب الصف الأول الإعدادي، والنهاردة هنكمل مع بعض الدرس الأول في الجغرافيا بعنوان ظواهر كونية. اتفقنا من الدرس اللي فات إن احنا هنتكلم عن بعض الظاهرات الكونية التي خلقها الله سبحانه وتعالى. اتكلمنا عن المجرات والنجوم والكواكب، وهنكمل كلامنا النهاردة وهنتكلم عن الأقمار. هيحط لك سؤال وهيقول لك ما هو الأقمار؟ تعال نبص مع بعض ايه هي الأقمار. الأقمار هي أجسام معتمة، واتفقنا ان كلمة معتمة يعني ضلمة بالفلاحي كده. كلمة معتمة يعني ما بتنورش، معناها ضلمة. يبقى الأقمار هي أجسام معتمة أصغر حجما من الكواكب. تاني، يبقى الأقمار هي أجسام معتمة أصغر حجما من الكواكب. تعالى مع بعض نرسم رسمة ونوضح بيها القمر من الكوكب. لو نفترض مع بعض إن ده كوكب الأرض اللي أنت عارفه، الأرض ليها قمر واحد وهو اسمه القمر، من اسمه كده، لأن في أقمار تانية، يعني في كواكب تانية ليها أقمار تانية خالص. مش موضوعنا دلوقتي. موضوعنا دلوقتي إن من ضمن الأقمار القمر اللي احنا نعرفه الذي يدور حول الأرض. يبقى القمر ده بيدور حول الأرض. طب هيدور حول الأرض بفعل إيه؟ جدع، سمع واحد بيقول بفعل الجاذبية. يبقى اتفقنا من الدرس اللي فات أي حاجة بتدور حول حاجة بفعل إيه؟ الجاذبية، اللي قلت لك ما نقدرش نعيش من غيرها. يبقى بما تفسر دوران القمر حول الأرض هتقول بسبب الجاذبية. يبقى تعالى هنكمل كلامنا عن الأقمار، وأقول لك إن الأقمار اتفقنا هي جسم معتم، يعني ما بينورش، وهقول لك ازاي بنشوفه منور دلوقتي. يبقى الأقمار هي أجسام معتمة أصغر حجما من الكواكب. لاحظ ان القمر أصغر من الكوكب، يبقى أجسام معتمة أصغر حجما من الكواكب، وترتبط وتدور حول الكواكب بفعل الجاذبية. واحد هيسألني سؤال دلوقتي وهيقول لي يا مستر انت بتقول لي ان القمر معتم يعني ما بينورش، وازاي بقى انا بشوفه كل يوم في السماء منور وزي الفل؟ هقول لك جدع، ده سؤال عليك. بيقول لك بما تفسر يبدو لنا القمر مضيئا على الرغم من انه معتم. وركز، هو ما قالكش القمر مضيء، قال لك لا يبدو لنا، يعني كأن القمر مضيء، يعني هو مش مضيء ابدا. امال ازاي بيبدو لنا ان هو مضيء؟ اقرا معايا الاجابه وهفهمك. بيقول لك لانه يعكس ضوء الشمس الساقط عليه. تاني، القمر بيعكس ضوء الشمس الساقط عليه. تعال نرسم رسمه مع بعض وهفهمك جت ازاي. لو نفترض مع بعض ان ده الارض، ودي الشمس، وده القمر. تاني، قلت لك ان ده كوكب الارض اهو، الارض، وده الشمس، وادي القمر. ايه اللي بيحصل بقى؟ والله ان القمر هو معتم زي ما اتفقنا مع بعض. قلت لك ان القمر هيعكس ضوء الشمس، يعني الشمس هتدي القمر ضوء كده، فهيبدو لنا القمر كأنه منور. تاني، قلت لك ان القمر ضلمة يعني ما بينورش. طب ازاي يا مستر بينور؟ قال لك لانه يعكس ضوء الشمس الساقط عليه. يعني لو حطينا ايدينا دلوقتي قدام الشمس وكأن ما فيش شمس، القمر ده هتلاقيه معتم زي ما انا بقول لك. لكن لو شلنا ايدينا هتلاقي القمر منور زي ما بيبان عندك في السماء. تعالى مثلا نديلها تشبيه بسيط كده. لو تفتكر زمان واحنا صغيرين، وتلاقي حد فيكم بيعملها يعني دلوقتي، كنا بنجيب حتة مراية صغيرة كده ونبدأ نسلطها في الشمس ونسلطها على العيال كده نرخم عليهم. هي نفس الكلام، وكأن القمر ده حتة المراية، فعشان الشمس ضربت في القمر فيبدو لنا القمر كأنه مضيء ولكنه في الأصل معتم. يبقى بما تفسر يبدو لنا القمر مضيئا على الرغم من أنه معتم، هتقول لأنه يعكس ضوء الشمس الساقط عليه. كده خلصنا الأقمار. تعال بقى نخش مع بعض على شوية ظاهرات اسمهم غريب شوية، زي السدم والشهب والنيازك. ونبدأ بالسدم. قبل ما اقول لك تعريف السدم عشان ما تتلخبطش، اقول لك بما تفسر نشأة السدم. هي السدم دي نشأت ازاي؟ اقرا الاجابة: نتيجة انفجار النجوم. يبقى بما تفسر نشأة السدم بسبب انفجار النجوم. بمعنى ايه؟ بمعنى ان في نجم من كتر حرارته انفجر، او في مثلا نجمين ضخمين خبطوا في بعض فتولد عنهم انفجار. الانفجار ده هيعمل حاجة اسمها السدم. يبقى بما تفسر نشأة السدم نتيجة انفجار النجوم. طب لو عكس لك السؤال وقال لك ما النتائج المترتبة على انفجار النجوم، هتقول ترتب على ذلك تكوين السدم أو نشأة السدم. تعال بقى مع بعض نشوف تعريف السدم. لو جيت قلت لك ان السدم مجموعة هائلة يعني كبيرة من الأجسام الغازية ولا الصلبة، الشاطر اللي يقول.
الشاطر اللي هيقول مجموعة كبيرة من الأجسام الغازية. ليه؟ لأن أنا بقول لك إن السدم جت نتيجة انفجار النجوم، واتفقنا من الدرس اللي فات إن كل النجوم مواد غازية، فأكيد السدم هتبقى مجموعة هائلة من الأجسام الغازية تظهر في السماء على شكل سحابة من الغبار. يبقى السدم مجموعة هائلة يعني كبيرة من الأجسام الغازية، مش الصلبة، من الأجسام الغازية تظهر في السماء على شكل سحابة من الغبار. وكلمة الغبار يعني العفار أو التراب. يبقى تاني، هي تبدو لنا لكن هي أصلا مش في الأصل تراب، لا ده هي على شكل سحابة من الغبار. تاني، السدم مجموعة هائلة من الأجسام الغازية زي ما اتفقنا تظهر في السماء على شكل سحابة من الغبار. ليه نشأت السدم؟ لانفجار النجوم. نتائج انفجار النجوم نشأة السدم. وبكده خلصنا السدم، وتعالى نخش على الشهب والنيازك. عايز أقول لك بقى إن الشهب والنيازك الجسمين الوحيدين اللي نفسهم يوصلوا إلى الأرض. بمعنى إيه؟ بمعنى إن الشهب عايزة توصل للأرض والنيازك برضو عايزة توصل للأرض، لكن الأرض ليها جيش قوي اسمه الغلاف الجوي. تاني، يبقى الشهب والنيازك عايزة توصل إلى الأرض، لكن الأرض ليها جيش اسمه الغلاف الجوي، فالغلاف الجوي ده بيمنع وصول الشهب والنيازك الى سطح الارض. يبقى السؤال اللي دايما اصلا بيجي لك على الشهب والنيازك بيجي لك على هيئة قارن بين الشهب والنيازك. فهيجي يقول لك قارن بين الشهب والنيازك. لاحظ ان الاثنين اصلا زي بعض. الشهب اجسام فضائيه صلبه، النيازك اجسام فضائيه صلبه، بمعنى انك تقدر تقف عليهم، وبنقول اجسام فضائيه عشان موجوده في الفضاء، وصلبه يعني ناشفه تقدر تقف عليهم. لكن الشهب صغيره الحجم، اما النيازك كبيره الحجم. عشان هيجي لك صح وغلط، هيقول لك النيازك صغيره الحجم، غلط، الشهب هي اللي صغيره الحجم. يبقى الاثنين اجسام فضائيه صلبه، لكن الشهب صغيره الحجم اما النيازك كبيره الحجم. ارجع بقى للتشابه ما بينهم عند احتكاكها بالغلاف الجوي. قلت لك ان الشهب والنيازك نفسهم يوصلوا الى الارض، لكن مين اللي بيمنعهم؟ الغلاف الجوي، فبيحتك معهم. عند احتكاكها بالغلاف الجوي ترتفع درجة حرارتها وتحترق. يبقى الشهب عند احتكاكها بالغلاف الجوي ترتفع درجة حرارتها وتحترق. برضو النيازك عند احتكاكها بالغلاف الجوي ترتفع درجة حرارتها وتحترق. بس ايه اللي هيحترق جزئيا يعني جزء منه، واللي هيحترق كليا؟ عايز اقول لك ان الشهب دي زيها زي قشرة اللب. تعالى هنفترض مع بعض ان الشهب دي قشرة لب، وان النيزك ده خشبة كبيرة جدا. تاني، الشهب قشرة لب اما النيزك خشبة كبيرة. لو جينا بقى ولعنا في القشرة اللب دي لمدة دقيقة بولاعة، قشرة اللب هتحترق كليا ولا جزئيا؟ يعني هتحترق كلها ولا جزء منها؟ اكيد هتحترق كلها. انا بقول لك هنولع فيها لمده دقيقه. طب لو جبنا الخشبه الكبيره مثلا اللي قد السبوره دي كلها، لو جبنا خشبه كبيره وولعنا برضو بنفس الولاعه لمده دقيقه، الخشبه هتحترق كلها ولا جزء منها؟ اكيد هتحترق جزء منها. يبقى قشره اللب احترقت كلها، اما الخشبه الكبيره هتحترق جزء منها. وبرضو نفس الكلام، الشهب شبهناها بقشرة اللب، يبقى الشهب قشرة اللب هتحترق كليا عشان اصلا هي جسم صغير، اما النيازك عشان جسم كبير لما يحتك بالغلاف الجوي هيحترق جزءا منه. تاني، يبقى الشهب هتحترق كليا اما النيازك تحترق جزئيا. الشهب لما تحترق كليا مش هتقدر توصل للارض، لما تحترق بقى هنلاقيها تجري في السماء على هيئة سهام ضوئية. ولو تلاحظ اصلا لما تكون قاعد وباصص للسماء كده تلاقي فيه سهام ضوئيه، اعرف ان دي شهب. يبقى الشهب تحترق كليا مكونه سهاما ضوئيه نراها تجري في السماء. اما النيازك احترق جزء صغير منها خالص، يبقى النيازك احترق جزء صغير منها. طب الجزء اللي باقي هيقع على الارض. افترض معايا كده ان ده كوكب الارض. قلت لك والله ان كوكب الارض ليه جيش قوي اسمه الغلاف الجوي، كأن ده الغلاف الجوي. يبقى ده الارض وده الغلاف الجوي. قلت لك ان في حاجة اسمها الشهب وهو جسم صغير، وحاجة اسمها النيازك وهو جسم كبير. الشهب لما تحتك بالغلاف الجوي هتحترق كليا ولا جزئيا؟ هتحترق كليا، يعني كلها تحترق، وهنراها تجري في الفضاء على هيئة سهام ضوئية اللي احنا بنشوفها في السماء. اما النيازك عند احتكاكها بالغلاف الجوي
تحترق جزءا منها، والباقي الجزء اللي باقي ده هيقدر يوصل الى سطح الارض، وده خطر كبير جدا. عشان هيحط لك سؤال: ماذا يحدث اذا سقط نيزك كبير على سطح الارض؟ اجابته: يحدث حفرة عميقة. هيعمل حفرة كبيرة جدا اذا وقع في الصحراء. طب اتخيل لو وقع معايا كده في منطقة مأهولة بالسكان، يعني فيها عماير وفيها بيوت كتيرة جدا، ايه اللي هيحصل؟ هيحصل دمار كبير اذا كانت المنطقة مأهولة بالسكان. تاني: ما النتائج المترتبة على سقوط نيزك على سطح الارض؟ او ماذا يحدث اذا سقط نيزك على سطح الارض؟ الاتنين اجابتهم: يحدث حفرة عميقة ودمار كبير اذا كانت المنطقة مأهولة بالسكان، لان النيزك ضخم. يبقى تاني، عشان حتة الشهب والنيازك بتلخبط، تعرفها اهو: الشهب اجسام فضائية صلبة، النيازك اجسام فضائية صلبة. اتفقنا ان الشهب زي قشرة اللب صغيرة الحجم، اما النيازك زي الخشبة اللي قد السبورة كبيرة الحجم. الاتنين عند احتكاكهم بالغلاف الجوي ترتفع درجة حرارتهم، والاتنين بيحترق، بس في واحدة بتحترق كليا وواحدة تحترق جزئيا. الشهب اللي قشرة اللب اللي ولعنا فيها احترقت كلها، اما الخشبة الكبيرة اللي هي النيزك لو ولعنا فيها بيحترق جزء منها. يبقى الشهب عشان قشرة اللب كليا، اما النيازك جزئيا. وقال لك ان الشهب لما تحترق نراها تجري في السماء على هيئة سهام ضوئية، اما النيزك جزء منه اللي هيحترق، اما الجزء الثاني مش هيحترق، واللي مش هيحترق ده هينزل الى سطح الارض، واللي هيترتب عليه حدوث حفرة عميقة ودمار كبير اذا كانت مأهولة من السكان. عايز اقول لك رغم العلم الحديث اللي احنا فيه دلوقتي، إلا إن المعلومات عن الفلك ما نعرفش غير 10% فقط. كم في المية؟ 10%. لسه 90% لسه ما عرفناهوش، لسه منتظرين العلماء اللي عندهم مقدرة أكبر في المستقبل على اكتشاف 90%. يبقى اكتشفنا جزء قليل وباقي جزء كبير لن نتمكن من اكتشافه الآن، وفي انتظار من سيكتشفه. وبكده يا شباب خلصنا مع بعض درس ظواهر كونية. وما تنساش تشترك في القناة وتدعمني باللايك عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد من الطلبة، وده كمان بيساعدني إن أنا أكمل في سلسلة الفيديوهات دي. واسيبك مع فيديو الاسئله اللي قلت لك عليه، واللي لو حليته اعرف انك تمام، وخش على الفيديو اللي بعده او ذاكر اي ماده تانية عادي. وبكده اقدر اقول لك سلام.